Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? تحية طيبة لكل مشاهدي قناة لو دي جي تيفي ومستمعي لو دي جي راديو. مرحبا بكم في برنامجكم رونديفو دي ارتيست. موعد اليوم مع ضيف يعجز اللسان والكلام عن وصفه. هو فنان إبداعي من العيار الفني الثقيل، عبر عالم الكوميديا ومن شو وسيت كوم ولج البيوت وسكن القلوب فكان له التميز، وعبر عالم السينما واكتسب مزيدا من التألق والنجاح وحقق إيرادات حطمت الأرقام. هو مدرسة فنية إبداعية متكاملة، ممثل كوميدي، سيناريست، منتج ومخرج. ضيف رونديفو دي ارتيست الفنان المقتدر سعيد الناصري. مرحبا بك سي سعيد. وعرفتي راه هادشي اللي قلتي راه حسيت براسي مزنق، راه واخا ما كتبانش الزنوقيه. انا دابا تلقيني عرقان من ظهري ولكن رانا مزنق انا. هادشي كثير هادشي على الاولادي. تبارك الله عليك، شكرا على هذه الكلمه الطيبه. كل خير. هادشي تيحفز الواحد ملي تيسمعها وكذا، تيحس براسو انه كاين واحد شويه ديال الاعتراف تيفرح شويه، ولكن كثرتي شويه زدتي فيه شويه. لا بالعكس. لا سي سعيد، حنا قلنا اللي كاين. الله يعطيك الخير. والله العظيم قلنا اللي كاين، وحنا يعني جد سعداء بالاستضافه ديالك السي سعيد. مرحبا. لا مرحبا. بارك الله فيك. الله يبارك فيك. اليوم لو دي جي وبرنامج رونديفو دي ارتيست ما كيستقبلش فنان عادي، لكن اليوم معنا مدرسه الابداع المتميز المتكامل. معنا اليوم مدرسه في الاداء والكوميديا، مدرسه في السيناريو، مدرسه في السينما، مدرسه في ومن شو، ومدرسه في الاخراج. سي سعيد، هاد المدرسه وجا الوقت انها تخرج لارض الواقع وتخرج لنا فنانين شباب. وهو في الحقيقه انا اعتز بالكلام اللي قلتي واتشرف بالكلام اللي قلتي بانها مدرسه، رغم انني انا لا اعتبر نفسي الا تلميذا في مدارس اللي كاينه في المغرب الحمد لله، والناس اللي سبقونا واللي هما اللي داروا مدارس كبيره، منهم طيب العلاج، طيب صديقي، مخرجين كبار في السينما في المسرح، الناس اللي تعلمنا على يديهم واللي حبونا في هذا الميدان الجميل اللي هو ميدان ديال المسرح والتمثيل والاخراج. يعني الحمد لله التجربه اللي وصلت لها فبفضل هاد الناس لانهم هما اللي علموني. بقيت نعتبر راسي انا تلميذ اتعلم، لان ما يمكنش تقول اليوم انا نقدر تكون شويه بريتونسيو الا قلت مدرسه، لكن من خلال ديك التجربه اللي شويه اللي كنحاول انني نكون معايا شباب من خلال الاعمال اللي تيقدموها معايا. فمني كيدوز معايا مثلا شاب او لا شابه فكيكونوا معايا في الاعمال ديالي، في كل عمل فني الا الجمهور تيكتشف وجوه جديده، وتعتبر ان هذيك الوجوه الجديده الحمد لله الان كتصبح نجوم من بعد. يعني كيوليو حتى هما عندهم اسمهم فهذيك هي لا كونتريبيسيون اللي بغيتي تقول، او لا مثلا بغيتي تقول هذيك هي المساهمه ديالي كفنان تعلم من الناس اخرين وتيحاول يعطي المشعل للشباب اللي كاين. مدرسه ما يمكنش نقول مدرسه اللي نكون شويه بحال كان تواضع منك السي سعيد. لا تواضع الله يعطيك الخير. تبارك الله عليك سي سعيد. صراحه احنا كنفتخروا بك وبالانجازات الفنيه الابداعيه ديالك سواء في التلفزيون او في السينما. وانا كنقول الا كان مصر عندهم عادل امام فاحنا عندنا النجم سعيد الناصري. علاش؟ لانني كنشوف واحد التشابه كبير بزاف بينك وبين الفنان المقتدر عادل امام، تشابه في التعامل في المواضيع الاجتماعيه، وكاين كذلك حتى تشابه في الاداء والحركات الكوميديه. عادل امام اعطى التلفزه والسينما وللمسرح ما شاء الله، ولكن سي سعيد الناصري يعني كنشوفوا عطيتي تبارك الله عليك انت في السينما يعني في التلفزيون والاخراج كذلك، ولكن المسرح لا. المسرح الفرق ما بين مثلا عادل امام اللي هو تبارك الله استاذ، انا كنعتبره مدرسه كبيره وفايتني راه تقريبا بيني وبينه 21 عام. يعني انا تفرجت في مدرسه المشاغبين وانا عندي 11 عام وعندي تقريبا 12 عام، وكان اعجابي كبير بسعيد صالح اللي كان صديق الدرب ديالو ورفيق، وبقات الظروف جات وخدمت مع سعيد صالح في المسرح. درنا مسرحيه سميتها طلينا وصلوا، كانت اول عمل مشترك في المسرح ما بين المغرب وما بين مصر، وكنت انا المنتج ديالو. وكان معايا سعيد صالح كان شاركني البطوله، كنت انا وياه وهذا واحمد بدير
ونهله سلامه، مشيره اسماعيل اللي كانت معاه، يعني الابطال اللي كانوا مع فريا وسكينه وكانوا في سميتو كانوا معاه، يعني اسماء فنيه كبيره، اسماء كبيره خدمت معاهم، كنت انا المغربي الوحيد اللي خدمت معاهم. ودرنا عروض هنا في المغرب ودرناها في سميتو في مصر، وكان واحد التجاوب جميل مع الجمهور. ومني لعبت هنا في المغرب كان الجميل هو ان الجمهور المغربي الله يحفظه لينا اللي كان عاجبه هو ان ملي كندخل انا كيبداو يشجعوا فيا بحال الا لاعب المغرب مع الترابيزه تماما، تبداو صاعد تولاو المصريين تيشكوا ولاو تيقولوا واش كتقول شي حاجه، وانا لعبت بالدارجه المغربيه وحتى في مصر نفس الشيء. كنحاول في مصر سوقتي اللهجه ديالنا طبعا هادشي تنقول لك راه في 96 وكانت عندي عمل، كان غادي يكون عندي عمل مع عادل امام، كان المنتج الكبير اللي هو الان مقيم ما بين المغرب وما بين مصر اللي هو كامل ابو علي، وكان اقترح عليا نديروا طباخ الرئيس. كان في الاول غادي يديروا عادل امام وكنت انا غنلعب دور ثاني مع عادل امام، وقبلت لان عادل امام كيف قلت لك مدرسه وعنده اسم تبارك الله كبير وفنان يعني عطى للكوميديا والدراما في مصر كثير. للاسف الشديد ما كملش المشروع وتعطى الدور ديال طباخ الرئيس تعطى لطلعت زكريا. نعم. وانا رفضت انني نخدم دور ثاني مع طلعت زكريا لان ماشي لان قلت لهم انا نجم في بلادي والمغاربه ما غيبغوش يشوفوا، ما غاديش يقبلوها المغاربه ما غيقبلوش. نعم. غير هو الفرق بين هذوك الناس وهنا، هذوك الناس عندهم ان ستركتور على الامنادين. علاش؟ لان دابا عادل امام ما تيكتبش، عادل امام كيوجدوا له كل شيء، تيزيد غير دوك الحويجات ديالو، ما كينتجش. تلقى المنتج، تلقى الكاتب، تلقى المخرج، فتيكون مرتاح في العمل ديالو. انا للاسف الشديد في المغرب اضطريت انني نكون المخرج والمنتج والكاتب والممثل، فصعيب هذه كل شيء. ماشي انا ما لقيتش ناس اللي يكتبوا داك الشيء اللي بغيت ولا اللي داك الشيء اللي غنلقى فيه راسي، ما لقيتوش، فتنضطر انني ندير كل شيء. وفي المسرح انا مشيت للمسرح الوان مان شو اللي ما داروش عادل امام مثلا. نعم. اولا المصريين ما كانوش كيعرفوا اشنو هي ستاند اب كوميدي ولا اشنو هو الوان مان شو. انا درته وخدمت تقريبا اكثر من 10 العروض اللي درت ديال المسرح، كانت ناجحه وكانت الحمد لله ناجحه. اخرها هي علاش ولينا هكذا. وكاين عرض وخدمت في الاولمبيا، درت يعني عرض ديالي في الاولمبيا كاول مغربي او اول عربي تيدير لي مخ في الاولمبيا اللي ماشي سهله. ودرت شي حوايج ولكن بوحدي تلقى راسي، يعني عندي اصدقاء ديالي وعندي اونيكيب الله يجازيهم بخير تيتعاونوا معايا، مي ماشي بحال دوك الناس. هذوك الناس ستركتوري. يعني انت دابا مثلا جيت لهذا البرنامج الجميل ديالك، لقيت بان البرنامج ستركتوري، عندك مخرج جميل، عندك الاناره جميل، عندك الاعداد، عندك ناس، يعني جيت انا مرتاح وانت مرتاحه، يعني غادي نقدروا ناديو عملنا وحنا مرتاحين. فملي تيكون والجو جميل وعندك الامكانيات كلها كاينه، فملي كتكون عندك هادشي تقدر دير اعمالك، كدير اعمال. للاسف انا كنت بوحدي ولحد الان باقي تنتحارب بوحدي باش كدير واحد العمل، والامكانيات راك عارفه هنا في المغرب شويه ضعيفه، المسارح ما كاينينش، القاعات كنا كنلعبوا في مسارح. انا لعبت فوق الكوارو، انا مشيت سميتو القصيبه ومشيت درت جوله في النواحي ديال بني ملال ولعبت في كوري، ما لقيناش في اللعبوا، شديت الكارو درتو خشبه والناس جلسناهم غير في الارض، ولعبت في العيون والناس جالسين في الارض. يعني ما كايناش مسارح بحال كيما في مصر كاين 400 قاعه ديال السينما، كاين تقريبا ما يعادل واحد 150 مسرح، وكيكون المسرح بحال دابا المسرح اللي كان كيقول لي المسرح ديال عادل امام كان عنده مسرح ديالو خاص به، يعني يوميا كيجي كل شيء واجد، كل شيء حنا خصك تهز الديكور وتمشي مسرح اخر. فصعيب يعني شويه هذا. علاش ما نقدروش نقارنوا ما بين المغرب؟ ولكن انا اتشرف انك تقارنيني مع نجم عربي اللي عنده هذه الامكانيات كلها وتقارنيني معاه، فهذا شيء واضح. الله يعطيك الخير. شيء واضح باين. بارك الله. مؤخرا صورتي فيلم تلفزيوني بعنوان نهار العرس، وتعاملتي مع فنانين كوميديين يعني شباب ومع مؤثرين اللي برهنوا على الموهبه ديالتهم بحال الزبير هلال والسيمو السدراتي. واش نقدروا نقولوا ان هذا التعامل هو بحال ميزاجور ضروري او انفتاح على الطاقات الشابه اللي عندها جمهور عريض من طرف سي سعيد الناصري؟ وشوف لالا، هو الفنان خصو يعرف بان الفنان هو عنده واحد في الانتاج معروفه واحد المساله سكون ابيل لو برودكت لايف سايكل. يعني المنتوج عنده البدايه ديالو، عنده ستاريزم ديالو، كيطلع ومن بعد كيهود. يعني بحال اي منتوج كناكلوه ولا كنشربوه، بحال الحوايج، بحال يعني كيدوز واحد الوقت وكيبقى اما ستاغني، اما كينزل، اما كيبقى ستاغني حتى كيتوفى. هذا هو المنتوج، عنده حياه، عنده واحد لو سيكل دو في. فهذاك الا ما سقلش هذاك لو سيكل دو في ديالو
بحال اي منتوج كناكلو الا ما زدتيش فيه لي زانغريديون. بحال دابا ملي كتاخذي مثلا شامبوان ديال الشعر، مره كيزيدوا فيه راه كيحيد القشره، مره كيزيدوا فيه هذا باش يبقى دائما عايش هذاك. حنا هذيك العيشه باش نقدروا نعيشوه هو التعامل مع الشباب. الشباب تبارك الله تيجيبوا بافكار جديده، تيجيبوا امكانيات جديده. يعني الا شفتي دابا الان المخرج ديالنا اللي السي محمد كنحييه، يعني كتشوف كيفاش كيتعامل مع الالات اللي عنده. كاميرات ما كاينش كاميرامان، يعني خدام يعني كاينه اون ريجي ديال اللي خص يكونوا فيها 17 واحد، فيها جوج الناس. كاين سيدي محمد وعثمان. سيدي محمد وعثمان دايرين حاله هما شتي. علاش؟ لان هادو تبا تيقلبوا تيديروا جايبين اشياء جديده تيقلبوا. حنا محتاجين لهذا الشباب. هذا الجانب التقني. في الجانب التمثيل وهذا الشباب اللي طالع تبارك الله جيب افكار جديده، باغي يعبر على افكاره، باغي يعبر على طريقته، على ادائه. فكاين كنستغل انا هذا كنكمل داك الشيء اللي عندي انا كنكملوا مع داك الشباب. والانسان تيبدا شاب من بعد كيولي اب. نعم. تيخصو كيفاش غيتعامل مع اولاده. اذا ضروري غادي يكون عندي ولدي اللي غيكون صغر مني او لا بنتي، خصها هي تعبر على افكارها. وحتى في الكتابه تنخلي لهم الحريه يعطيو ارائهم فالحمد لله من نهار نقول من 2000 مني بديت، يعني من انا وخويا ومراته وبقيت جاي، يعني المراحل اللي كنجي فيها دائما كيكونوا معايا وجوه جديده وشابه اللي تنخليهم انهم يشحنونا حنا ويعاونونا. نعم. وفي نفس الوقت هما تنعطيوهم فرصه كيف ما حنا عطاوها لينا ناس اخرين. يعني هذا هو اننا كنعطيو المشعل. وخص هذا الشيء يكون، لان الشباب ديالنا الا ما درناش معاهم غيبقاو فريستري، ما كاينش اللي يعاونهم باش تكون الاستمراريه فعلا. نعم. على ذكر دابا جبتي انا وخويا ومراته كنا قبيله كنهضروا في لي كوليس، وقلتي لي واحد المعلومه جميله، ما عرفتش جميله ولا ما عرفتش. شحال السي سعيد كان كيشيط لك في الحلقه ديال انا وخويا ومراته؟ انا وخويا ومراته كانت تشيط ليا. كنت ندير شوف، كنت نشارك. كان المخرج هو ناصر العوير، كنحييه من هذا المنبر لانه كان راجل طيب وكان كيستعمل التلفزيون. كان تبارك الله من المخرجين اللي كانوا كيخدموا في لا ريجي مزيان. وكنت تنساعدو وفي نفس الوقت كنكتب وكنت كنمثل. كانت تبقى لي 500 درهم. انا اقل واحد وكان عبد الرحيم برقاش كيشد 2000 درهم، توريا العلوي 2000 درهم ولا 500 درهم. انا 500 درهم، لان البيدجي كله اللي كانت عطاتنا التلفزيون 750 الف درهم في ذاك الوقت باش نديروا. وحتى بالنسبه للاخرين يعني مع القناه الثانيه وسميتو ما كناش كنفوتوا 3 المليون ديال الدرهم باش نصوبوا سلسله بحال العوني اللي هما باقيين خدامين لحد الان. تبارك الله البيدجي ولا مليار دابا، راه وصل المليار ان باش يدار مسلسل. كنتي كتحاول ما امكن، المهم ان العمل ديالك ينجح. هذاك اللي كنا كنفكروا فيه شي واحد القضيه كنا كنفكروا شي. دابا الفنان ملي كيطلع للمسرح تيكون في الاول تيقول لك لا انا بغيت ناخذ هذا الكاشي، بغيت ناخذ هذا الكاشي، ولكن ملي كيطلع للمسرح اهم شيء كيهمو هو الجمهور. يكون الجمهور تصور معايا تدخل للمسرح وانت واخد كاع حتى 20 مليون لا مليار كاع وتطلع وما كاين حتى حد، او لكن واحد لازم ما تعجبهمش. هذيك هي الاهم شيء كان عندي انا، والهم ديالي هو انني ندير شي حاجه جديده. كذلك دائما كنت كنجيب حاجه جديده فيها واحد النوع من التحدي، انني كنجيب حوايج جداد كنبغيهم ينجحوا. جبت الوان مان شو، ما كانش في المغرب ستاند اب كوميدي، دخلته في الاول دخلت لي 50 واحد، من بعد 100، من بعد واحد الوقيته ولاو عندهم اقبال تيشوفوا واحد فرد لمده ساعه وساعتين في المسرح تيضحك بوندون واحد الوقت طويل. فكان هذاك تحدي بالنسبه لي وكانت شي حاجه نجاح. من بعد جبت هذا السيت كوم اللي ما كانش عام وانا كنضارب مع المدير ديال التلفزيون، تنقول لي الله يخليك، تيقول لي راه المغاربه ما غيعجبهمش راه هذا. والحمد لله احنا دابا كيف قال عزري عبد الواحد الله يجازيه بخير، قال لي حليتي وزين ودابا شحال تبارك الله ديال لي سيت كوم الحمد لله. يعني اول حاجه هو الواحد ملي كيجيب شي فكره واخا ما كيستافدش منها هو بزاف، ولكن كان الحمد لله ان نستافدوا منها ناس اخرين وحنا غاديين خدامين. فنان تحدي سعيد النصير الحمد لله تبارك الله عليك. الله. من بعد الجزء الاول والثاني ديال سلسله البوي، دابا انت جاي من الاستوديو كتصور الجزء الثالث من سلسله البوي اللي لقات واحد النجاح كبير. واش ضروري الجرعه الثالثه من البوي؟ تيقولوا بلي الجرعه الثالثه قالوا زيدوا الجرعه الثالثه، حنا زدنا الجرعه الثالثه غنزيدوا الجرعه الثالثه. غادي في الجزء الثالث. الجزء الثالث غادي يكون مختلف شويه بالنسبه للجزء الثاني. ما كرهناكش تكوني معنا فيها منادين. مرحبا، تكوني ضيفه شرف، تكوني ضيفه. مرحبا انت ونادين باش يعرفوا كيسمعوا الناس نادين، خصهم يعرفوا نادين شكون هي. راه عندها عيد الميلاد اليوم واقيلا، قريب عيد الميلاد، كنتمنيوها بعيد الميلاد ديالها من خلال المنبر. اللي في البوي لان كانت معنا فاطمه خير. عن فاطمه خير دخلت للسياسه شويه مشات للبرلمان. هذا ما كيمنعش انها تشتغل، ولكن باش ما نحرجوهاش، لاننا حنا في البوي كنتكلموا على بزاف المواضيع اللي ممكن نحرجوها هي ونحرجوا التوجه السياسي ديالها.
فربما ما غاديش تكون معنا هذا العام، ربما تقدر تكون في حلقه ولا جوج كضيفه شرف. وغادي تكون معنا ان شاء الله الفنانه اللي هي الان تتعيش الابراهيمي اللي كتعيش اللي هي الطليقه ديالي في البوي، وغتبقى معنا نعيمه الياس بطبيعه الحال والوليدات وداك الشيء. ودرنا واحد الكونسيبت جديد اللي هو البوي ولكن بطريقه اخرى، بطريقه جديده باش الناس يعني جرعه مختلفه على بجوج جرعات. حيت دابا هذوك الجرعات انا كنت دايرها بهذوك يونيفرا ولا اخرى ولا دير استرازينيكا ولا كدير فايزر. دابا حاجه اخرى. المهم كتواعد الجمهور ان شاء الله في رمضان ان شاء الله على قناه شهاده تي في ان شاء الله غادي يشوفوه ان شاء الله. سي سعيد، عندي لك واحد جوج ديال الرسائل من الاطفال، جوج حوايج واقعين وانا كنشهد بهم مع اعمالك السينمائيه. اولا كنت في واحد المهرجان وطني وكان لي شرف تقديم وتنشيط الفقرات ديالو، وفي المهرجان كانوا مشاركين اطفال كذلك ديال المخيمات. وفي فتره الاستراحه يعني في العشيه المسؤولين جمعوا الاطفال كاملين اللي كانوا تبارك الله بالمئات وطلقوا لهم فيلم عبدو عند الموحدين. وبقات راسخه ليا كيفاش الاطفال تفاعلوا مع هذاك الفيلم والرساله ديال الفيلم اللي هي كانت جد قويه اللي كتعرف بتاريخ الدوله المغربيه العريقه. والنقطه الثانيه ديال فيلم ساره، لان انا بنتي راه تقريبا نقدر نقول لك راه لدابا لحد دابا مازال كتشعلو مره كدوز يوتيوب كدير فيلم ساره وكتفرج فيه. يعني هنا كاين واحد الاقبال من الاطفال كذلك، وكتشوف حتى الرسائل القويه اللي كتقدمها في الاعمال ديالك. هو شوف العمل الفني، كنت قبيله جاي معايا محسن نشيط اللي هو رياضي واللي انا متبنيه هذه الايام، كنقول انا باباك هذه الايام غادي يكون معايا في اعمال جديده ان شاء الله. كتعرفي طبيعه الحال لانه هو لاعب دولي وان شاء الله نصادفوه. لا كنت جاي انا وياه وتنتكلموا على هذه القضيه. قلت لي شوف الانسان ملي تيدير عمل تيخصو يقدموا للعائله الاسره كلها، ما نقدمش حيت في الفن ما يمكنش تقول هذا الفنان غادي نوجهه لواحد الطبقه معينه، ماشي بحال ان برودوي اللي غادي تنتجو غادي تصاوب مثلا واحد الشوكولاط وغادي تقول هذا الشوكولاط راه خاص بواحد الفئه واحد السن معين. يعني في الماركتين هادشي اللي تنديروا لك كتكون استراتيجيه الماركت. الفن تيخصو يتوجه للعائله كلها. حنا التلفزيون خصو يجمعنا، حنا دابا تنشوفوا بعض كيقول لك التلفزيون كيجمعنا، خصو يجمع، خصوش يفرقنا. التلفزيون السينما خصها هي تجمعنا، اننا نبداو نمشيو بالعائله نمشيو نتفرجوا في السينما. خاص اذا دخلوا دوك الوليدات الصغار يحسوا بانهم كاينين في ذاك الفيلم، خاص الاب يحس بانه كاين، خاص الام طبعا. وخصنا نعرفوا اننا حنا عندنا حنا شعب عندنا تقاليد ديالو وعندنا خصائص ديالو اللي ما يمكنش نخرجوا عليها. واخا نتمودرنيزاو تنعياو تنبقاو عندنا تقاليد وعندنا عادات تنحافظوا على الاعراف ديالنا. باش نحافظوا على ديك الاعراف هو اننا ما خصناش نجرحوا المشاعر ديالنا مع والدينا. كاين دابا الان اللي باقي ما تيقدرش يكمي قدام باه ولا غير يعني حنا هكا المغربي هو هذا. الا حيدنا هادشي ما بقيناش مغاربه، ولينا اي دوله حنا اي حاجه. فكاين اشياء بحال السكسكسو نهار الجمعه، بحال الجلابه نهار الجمعه، بحال واخا كتلقى كاع ما كيصلي ولكن الجلابه نهار الجمعه والطريبيش وهذا وبليغه هادشي داخل عندنا. لان هادشي كاين العادات ديالنا. وشوف ان الحمد لله حتى سيدنا الله ينصرو حافظ على هاد العادات ولا التقاليد ديالو. في العيد الكبير كيفاش كيكون، العاشوراء كيفاش تكون، في العيد المولود كيفاش تيكون، كيفاش كيدير جلسات ديال الدروس. يعني هادشي كله هو داخل في الاطار المغربي ديالنا اللي كيميزنا على جميع الدول. هذا هو الشيء طبعا اكيد. ففي الاعمال ديالنا تيخص هذا الشيء يكون تمرير الرسائل، لانه هو اللي كنحافظوا به على الهويه ديال المغرب. باش نحافظوا على الهويه ديال المغاربه هو نمروا رسائل جميله لاطفالنا ولوليداتنا ونعرفوهم تاريخنا ونعرفوهم الان الا ما كانش هذا الشيء لا يليق ذلك العمل لشيء. بحال واحد تيقدم كليب كينقص فيه ويشطح فيه وكدوز واحد وكتنساه. بينما عمل بحال هذا عبدو في عهد الموحدين باش نقربوا للاطفال يعني درت بانه واحد بالموتور موديرن اللي غادي يرجع للتاريخ فكيشوف داك كيتبهر باش نقدر نجلبوا. اما كون درت غير فيلم تاريخي عادي يقدر ما يهتمش به. وكيشوف الدارجه وداك الاسقاط ديال الدارجه مع اللغه العربيه وكتبين كيفاش كان تاريخنا وامجادنا لدابا. مني كيبنوا رشد كيسولوا على دوك الوليدات اللي هاجروا لمصر لاسبانيا وتيقولوا الاندلس راه حنا امالينها تيقول لي دابا ولكن القدام يعني بحال كيعاود له على الماضي وهو مستقبل. يعني هذه الاشياء كلها خدمت فيها باش نوصل هذاك الميساج بواحد الذكاء كبير تبارك الله. واللي عطانا الله اللي قدينا عليه اللي قدينا عليه ذكاء كبير اللي قدينا عليه. لان اللي غيخلي انا يعني كيف قلت لك يعني كنت شاهده يعني الاطفال راه بواحد الطريقه من نسال الفيلم راه بواحد الاعجاب كبير ودخلنا في حوار معاهم بداو هما كيعاودوا. دونك هنا لمسنا بان سعيد الناصري من خلال ذاك الفيلم يعني رسخ واحد الرساله خلق ميساج وهذا هو الهدف. هذا هو المطلوب من الفنان. راه كانت امكانيه انني كنت نفكر باش غادي تكون واحد السلسله
حتى للدوله العلويه. يعني كنا غادي نمشيو من عند المرابطين حتى نجيو للدوله العلويه ونهضروا على ايامات الاستقلال، ايامات بهذه الطريقه هذه ويكون كمسلسل. لكن للاسف التلفزيون ما مشاش معنا وما قبلوش الفكره. وانا نرجع عاوتاني نقول لك بان سي سعيد الناصري هو فنان التحدي، لان دابا اللي كنلقاو يعني بغيت من عندك واحد لو ميساج، لان كاين دابا فنانين شباب بداو او لا يلاه غادي يبداو وكيقدروا يلقاو بعض العقبات قدامهم وكيوقفوا. انا اللي كنعرف بان سعيد الناصري تحديتي مجموعه ديال العقبات الى غير ذلك، ورغم تبارك الله كان تواصل. شنو هي الميساج ديالك، الرساله ديالك اللي توصلها لهاد الشباب هذا اللي بدا او لا عاد غادي يبدا عبر الكاميرا ديالك؟ تفضل. انا تنقول للشباب ان الحياه الا ما كانتش فيها متاعب وما كانتش فيها ما كتكونش عندها الحلاوه. يعني الى كنتي مثلا باغي توصل، خدينا مثلا الابطال ديالنا اللي دازوا كلهم عويطه، نوال المتوكل، نزهه، بدوان، قروج، هاد الناس داروا المستحيل، قدروا يجيبوا ميداليات ذهبيه للمغرب باش بالتعب وبالجري. لو كان عويطه يعاود لك حياته، لو كان نوال المتوكل تعاود لكم حياتها. وللاسف هاد الناس هما اللي خصنا نجلسوا معاهم ويحكوا لنا حنا غادي تقولوا. ولكن الحمد لله وصلوا لواحد النجوميه الكبرى، ووصلوا البلاد والرايه المغربيه لدول اخرى كبيره. الان الناس بعد تعرفوا عويطه، وكان قال حتى المرحوم الحسن الثاني الله يرحمه والمغفور له، باش قال لهم بان الناس ولات تعرف عويطه وما كتعرفش المغرب، يعني كان قالها في الخطاب ديالو. فشوفوا التحدي والجهد والعمل الجاد والصبر فين كيوصل. والله سبحانه وتعالى في القران دائما تهضر على الصابرين، لان الصبر هو اهم شيء، والله مع الصابر طبعا. فانا تسدوا البيبان هذه 3 سنين، التلفزيون ما بقيتش قدرت ندوز فيه، حبسوني، ما بقيتش يعني لمشاكل متعدده لقيت. فالحمد لله ربي جاب اليوتيوب، درت ميساج وقلت انا غادي ننتج في اليوتيوب. المغاربه كلهم بداو كيتقيدوا، يعني تصوري ان القناه ديال اليوتيوب طلعت في واحد الظرف ديال 10 ايام ولا 15 يوم وصلت لواحد 100 مليون، وانا كنت كنقول نوصل غير 500 600 الف. وصدقت كنتواصل مع الجمهور ديالي احسن من التلفزيون يعني الان، وتنوصل اللي بغيت وتنقول اللي بغيت وتندير اللي بغيت. يعني اللي بغيت نوصل للشباب نقول لهم ما خصكمش تحبطوا، واخا تعثر، راه الوليد الصغير الا شفتي له بيبي كيوقف ويطيح ويوقف ويطيح ويوقف ويطيح حتى كيوقف. فالطريق هي هذه، وما نديروش بالنا غير الفلوس ولا هذا، بالعكس راه نقدروا نصوروا الفلوس ونقدروا نديروا بزاف د الحوايج، ولكن الصبر ونشتغلوا ونخدموا ونقلبوا على الطرق. بحال الماء ملي كتحطو تيقلب هو على الطريق ديالو. الماء دابا ملي كتكبو واخا تحبوا بلاصه مسدوده تيبدا يقلب على البلايص منين يخرج. نفس الشيء خص يكون الشاب المغربي يكون كالماء، انه ملي يتكب يلقى الطريق ديالو ويلقى السبيل ديالو ولو كيف ما كان. يعني حتى كيوصل. اكيد وثيق بيا ام نادين ان ربي سبحانه وتعالى لا يضيع اجر المحسنين. ان الواحد ملي تيخدم وتيدمر وتيقرا وتيمشي بجديه راه تيوصل. يعني نسبيا واخا ما غاديش يوصل مع القمه، ولكن لابد ما كيوصل لواحد النتيجه اللي هي مريحه وجميله جدا وكيخلي الناس يهضروا عليه. هذه هي النصيحه اللي نقدر نعطي للشباب، ونقول لهم ان الله سبحانه وتعالى دائما يديروا قدامهم ان الله سبحانه وتعالى لا يضيع اجر المحسنين. ميساج قوي وجميل جدا من فنان التحدي. الله يبارك فيك. سي سعيد، دابا انا ما نسولش سعيد الناصري الفنان، بل غادي نسول سعيد الناصري الانسان. علاش؟ لان اخر مره تلاقيت معك فيها كان في واحد الحفل فني خيري انت اللي شرفتي عليه، وكان عباره عن تكريم واحد الفنانه طواه النسيان، ودرتوا لها واحد حفل جميل جدا لانها مرات بازمات صحيه والى غير ذلك. لكن سعيد الناصري الانسان وقف معها كيف وقف مع مجموعه ديال الفنانين ودار لها تكريم وسط مجموعه ديال الفنانين والاعلاميين والمثقفين باش يعطيها واحد الطاقه ايجابيه. سي سعيد، يعني هاد لو جيست اللي درتيه في حقا فرح هذيك السيده وفرحنا حتى حنا اللي كنا حاضرين. واش الفنانه خصهم يقوموا بحال المسائل هذه سي سعيد؟ طبعا هذا واجب، ماشي غير كفنان، كاي انسان خصو يشوف الله سبحانه وتعالى وصى على الخير، الانسان يدير الخير. حنا كنا دزنا من ظروف صعبه وامكانيات، واحد الخطره كاين غير المساواه، بعض الخطرات كيقول لك سميتو غير الكلمه الطيبه كشجره طيبه صدقه. يعني سميتو الانسان تيخصو يحن على خوه الانسان، وخصوصا حنا المغاربه راه ما عندناش على بعضياتنا، راه عندنا حنا، انا عندي انت وانت عندك انا، ملي كتجيبيني وتكبري فيا وتشحن. دابا انا نخرج من هذا البرنامج وانا مشحون
هذا الكلام اللي تقال وهذا الشيء الجميل اللي تقال وهذا غادي نخرج فرحان، غنقول كاين واحد النوع ديال الاعتراف، الناس كيشوفوني، الناس كيفرح، لان اخي بحاجه هو ان الواحد انه يكون يدوز في شي حاجه وهو حتى واحد ما كيديها فيه، لانديفيرونس خايبه. فالفنان المغربي انا عشت ظروف مع فنانه مساكن اللي ما لقيش باش يداوى، اللي ما كانش عنده فين يسكن، لان الفنان خصو يكون عنده على الاقل شي حاجه اللي تصون الكرامه ديالو. علاش قبيله قلت لك على عادل امام وعلى هذوك عندهم واحد لا ستركتور، عندهم واحد كيتخلصوا مزيان، كياخذوا فلوس مزيان. انا خدمت مع المصريين دور بسيط كياخذ فيه 20 22 اللي كياخذ فيه البطوله هنا ما كيوصلش لهذاك الدور البسيط اللي كياخذوا، لان كاين عندهم نقابه قويه. الناس التلفزيون هو اللي كيقلب عليهم، ماشي هما اللي كيقلبوا على التلفزيون. الفنان وخصوصا الفنان ملي كيكون كيحلم بزاف، لان الفنان كالطفل، الفنان راه بحال الطفل، راه ملي كتصفق عليه وتقول له تبارك الله عليك راه تيفرح، تلقاه تيبكي بالفرحه، تيجي للدار تيقول انا درت انا لا دهيلاني كتطلع. فملي كتشوف فيه مسكين بحال دابا محمد الخلفي هو منسي، انا دابا دايرين ان شاء الله الاسبوع الماجي غادي نمشيو نشوفوه، منسي شحال عطى هذاك السيد التلفزيون، عطى السينما كثير، حتى واحد ما تيسول فيه. على الاقل نمشيو نواسيو ونطلعوا عليه ونشوفوه ونهضروا معاه، كل نهار كنجبدوا هذا. كاينين الناس اللي مساكن ما عندهمش امكانيات، هذيك السيده اللي هضرتي عليها ظروفها كانت عاشت مع امها ما عندهاش باش الدواء، ما عندهاش فيها السكر، فيها حوايج السنان ما بقاوش عندها باش تقدر تلعب، ولا انا عيطت لها باش تخدم لقيت السنان ما عندهاش. يعني كيفاش غادي تبقى تموت ولا توقع لها شي حاجه، او كاين اللي كيوقع له احباط الله يستر كيقدر يتسويسيدا. حيت حنا عندنا ايمان قوي بالله سبحانه وتعالى، فهذا واجب ديال كل مغربي انه يتضامن مع اخوه المغربي. وتنظن ان احسن مثل عندنا هو المثل ديال صاحب الجلاله. صاحب الجلاله كاين واحد الاهتمام كبير بالنسبه للفنان وبالنسبه للمثقف والناس اللي معاه، فكنمشيو غير على الخطه ديالو. انا تنقول دائما تنقول للمسؤولين والناس يمشيو على ليماج دو سا ماجيستي، ملك البلاد كيفاش كيتعامل، نتعاملوا بحاله، نحاولوا نمشيو على ليماج كما كنمشيو على ليماج ديال الرسول صلى الله عليه وسلم. هذا ابن الرسول نمشيو معاه حنا امير المؤمنين نمشيو معاه، تنشوفوا كيفاش كيوقف في الموت ديال الفنان، كيفاش كيصيفط هو الناس اللي كيعطيو يديروا العشاء، كيفاش كيصيفط لهم ماديات تعاونهم بستوره. هذا واخا تنقولها انا، ولكن كاين شي حوايج تيديروهم مستوري اللي ما كيبانوا. شوف الان فركوس مثلا كان مريض عنده القلب، شكون اللي وقف معاه الملك. يعني هادشي تيديرها باش سي سون دي جيست اللي تيورينا حنا كشعب اننا نمشيو على الخطه ديالو، اننا نقولوا حتى حنا خصنا نديروا شويه، نقلب على جاري، ندق عليه، نشوف واش معشي واش ما معشيش، واش واكل واش ما واكلش، واخا يكون خايب واخا يكون قبيح واخا يكون ما مزيانش، نكون انا مزيان. والفنان اكثر، لان الفنان حساس وله احساس قوي، وعطى الكثير وعطانا ضحكنا وفوج علينا. تصوري دابا مثلا في هذه ايامات ديال الكونفينمون ملي كنا جالسين الحظر، فين جالسين في الدار شنو كنشوفوا؟ كنتصنتوا للموسيقى وكنتفرجوا في التلفزيون. شكون اللي مونسنا؟ هذاك الفنان. كنتفرجوا في اعماله في افلامه في هذا، فنسولوا فيه، نقولوا فيه كلمه زوينه، نديروا ان كومونتير زوين، راه تيهز بالفنان. الشيء لو كان دار سي ليماج وليماج ديال البلاد، الشيء اللي بان البلاد. تصور مني دابا مثلا دابا الان وليت كيدوز واحد في برنامج مكرفص، عندنا اعداء اللي ما تيبغوش بلادنا، ماشي يقول لك هما البلاد ديالهم شوف الفنان ديالهم كيف داير. حنا بغينا الفنان ديالنا. انا ما كرهتش المغاربه كلهم كيتساراو في لي مرسيدس ولي رولز رويس وكل شيء بخير وكل شيء مفيع، هذا هو الامنيه ديالنا، ونشوفوا السبيطارات ديالنا مزيانين، ولكن راه كل شيء ممكن، خصنا نتعاونوا، راه غير نمدوا يد في يد نكبروا بعضياتنا. قسما بالله حتى غادي نديروا هذا الشيء كله. هو المشكل ديالنا حنايا هو ان كاين الحمد لله محسنين، حنا ما نقولوش نتفائلوا خير، كاينين الناس مزيانين، ونتمنى من الله ان الامور تمشي ان شاء الله. ولكن هذا واجبنا كاملين. الحمد لله. السي سعيد والله القسم الا باقي عندي بزاف ديال الاسئله بغيت نسولك، حقا راه خصني معك ماشي حلقه، راه خصني سلسله. نديروا سلسله والله الا خاصني سلسله. الله عليك. ولكن الوقت انتهى. قبل ما نختموا بغيت كلمه للجمهور ديالك، الكاميرا قدامك. سورتو لي جون هذوما البرنامج ديالكم، جيو لهذا البرنامج، حضروا ليه، لانه برنامج غادي يدفعكم للقدام. لان ملي كتسمع بحال الكلمات الجميله اللي قالتها الفنانه والاعلاميه ديالنا ام نادين، يعني انا اول مره تنحضر البرنامج اللي كيفكرني في البرامج الكبيره اللي كدوز في الدول الاخرى، لان اغلبيه البرامج ماشي باش ينتقدوهم ولكن تيتكلموا غير على المشاكل والصداع وهذا داش قال هذا قال. لاول مره تنحضر في برنامج فيه نوع من التربيه وفيه نوع من الثقافه ديال الاعتراف والرفع بالمستوى الفنان وتشجيع الشباب. فهذا البرنامج ديالكم، هذا البرنامج خصكم تشجعوه وتتبعوه وتصفقوا على هاد الناس هادو اللي اختاروا هذا البرنامج. ولكن هذا ما جاش من الفراغ، راه موراه رسائل كثيره وموراه يعني ان غران جروب،
ديال الاعلاميين، فبطبيعه الحال غادي يكون في هذا المستوى العالي، المستوى الجميل. وتبارك الله عليك وعلى الطاقم الفني والطاقم التقني على الاستقبال بعد اللي درتوا لنا من خرجت من الدار البيضاء وما متبعيني بالتليفونات فين وصلتي، اش درتي، واش كليتي، واش شربتي. استقبال بالحلاوي وبالقهوه وباتاي تستاهل كل خير، تستاهل كل خير، تستاهل كل خير. والسيمولي تبارك الله كيرحب بينا، داير كلشي، داير الكارد كور ودير الاعداد وكاريكاتوريست الدجنه تبارك الله عليه، والتواضع تبارك الله عليكم، الله يحفظكم. وبغينا بحال هذه البرامج تكون في هذا المستوى العالي بهذه الطريقه، بهذا الديكور الجميل، بهذا المستوى التقني الجميل، لان هذا الشيء كيزيد يعطي القيمه لبلادنا ولعملنا وفين وصلنا تقنيا. لان هذا البرنامج ما غيشوفوش غير في المغرب، غادي يشوفوه في الدول العالم كله، لان العالم اصبح ابتي فيلاج. فتبارك الله عليكم والله يكثر من امثالكم. هذا الشيء اللي نقدر بارك الله فيك سي سعيد، في حق هذه شهاده كبيره هذا اللي في قلبي قلتو الله انا. يحفظك، الله يحفظك، بارك الله فيك مره اخرى. شكرا جزيلا على تلبيه الدعوه. مرحبا. وحنا جد سعداء السي سعيد بالاستضافه ديالك. بارك الله فيك، بارك الله فيك، بارك الله فيك. شكرا مشاهدي قناه لو دي جي تيفي ومستمعي لو دي جي راديو، كنشكركم مرة أخرى على حسن المتابعة. كنضرب لكم موعد إن شاء الله مع ضيف آخر. مع تحيات نعيمة أم نادين، تبارك الله عليكم. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please?